السلام عليكم l'équipe. كامل شفتوا الفيديو تاع هادو اللي سرقوا الطوموبيل بخصوص السائق تاع ياسير. يا خاوتي، مطلب شعبي الى كامل السلطات الامنية وكامل الجهات الامنيه، الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين، حبسوا لنا هذه الظاهره. تقدروا لها يا خاوتي، والله غير تقدروا لها بالمساعده تاع الجهات الامنية والتعاون مع الشعب تاني، راح تقدروا لها باذن الله تعالى. جوزنا بزاف مصاعب، ماشي الحاجة هذه اللي تغبن الشعب. يا خوتي والله غير sérieux، agression في وسط النهار هكذا و même pas ما يجريش، même pas ما يجريش، parce que على بالو بلي راهو رافد معاه سلاح ابيض، c'est-à-dire ما حد له والو. وجوههم راهم باينين في الكاميرا يا خوتي، والله غير وجوههم راهم باينين، تقدروا ديروا معاهم اي اجراء. والله غير نطالب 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 بتنفيذ العداله، parce que العدالة الالهية راهي كاينه، خصنا العدالة في الدنيا. هادوما اعتدوا على السيد، ضربوه، سرقوا له طوموبيلته ورزقوا. يعني هادوما لو كان نروحوا هذا سما ما نكملوش، parce que على بالكم بلي الفيديو يتبانا. سما هذه راهي باينه، هذه راهي باينة خاوتي، هذا راهو لا حول ولا قوة الا بالله. خاوتي، max de partage باش توصل الرسالة هذه للسلطات الامنية ويدخلوا ويوقفوا لنا هذه العمليات تاع السرقة والعمليات تاع les agressions. الله يجعل الخير. ال max ال max ال max de partage خاوتي. الله يجعل ان شاء الله السيد ما يكون صرا له والو، وان شاء الله يردوا له رزقه باذن الله تعالى. السلام عليكم.